عمركم ما تعطيو القيمة اللي ما عنده قيمه. هذه اول شيء. ديما الفرصة كتعطى مره، ما كتعطاش جوج. اللي دارها فيك مرة خايبه، عارف ديما غادي يديرها فيك عاوتاني خايبه. ثالثه، من تشوف وحده كتهضر على صاحبتها خايب مورا ظهرها، وملي كتلقى بها كتبين لها بانها حبها وعزيزتها وكتموت عليها، غير نسى هاد ال type ديال العيالات، لحقاش كيف ما قال لك غادي يقول عليك. هذه مسالة اللي هي مهمة وديروها في بالكم. وحده شتيها تتهضر مع وحده وتتقول لك صاحبتها وعزيزتها، وهي من مورا ظهرها كتحط فيها الدود بالعود، حتى من اللور، لحقاش غادي تعرف نفس الشيء غادي يوقع معاك. كنتاسف لانني عطيت وقت وعطيت اهمية للناس ودخلتهم لحياتي اللي ناس ما كيستاهلوش حتى السلام. كاينين شي ناس، خاصة عيالات، اشباه عيالات، بزاف عليهم يكونوا عيالات، اللي كتعطيهم قيمة وهيمه وكتعتبرهم ناس.